are you waiting for؟ Michael Jackson popping out of nowhere. كيما تشوفوا احنا تو في première نتاع مايكل جاكسون، هاكم الاجواء نحاول الاغنية. Anyways، just نعطيكم شوية fun fact على الفيلم، فيه اكثر من 30 اغنيه، donc نستنيو باش نسمعوا اغنية مايكل جاكسون presque كلهم. احسن اغنية عندي Remember the Time و Jam. كنا نعرفوا اللي ولد خوه جعفر جاكسون هو اللي باش يمثلوا، اما في بالكم اللي مايكل صغير ما قبلوه الا من بعد 1200 audition حول العالم. ال scène متاع Thriller تصورت في نفس البلاصة اللي تصور فيها الكليب عام 83، وليلتها بالزهر it was a full moon. بما انه ليدي جاجا عندها collection كبيرة من دبش مايكل جاكسون، ال prod حبت تكريهم من عندها، يا اخي هي قالت لهم لا، نعطيهم لكم بلاش على شرط نجي وقت اللي نحب لل tournage. قمر، شنو رايك في الفيلم؟ والله it's مايكل، donc 10 على 10، juste خاطر مايكل معناها. الحقيقة أكثر حاجة هكا amazed me هي ال acting. ساعتين ودرجين راهو الفيلم، وكي وفاق قلت لها يخشبيو فيه في ساعة نتاع série ماهوش تاع فيلم. Bon، تمنيت اكثر معناها يكون فيه حياته الكل، من بعد I realized it's not possible، donc Impossible. باش العباد يعرفوا اللي راهو الفيلم يقف عام 88، اما حسب ما فهمت راهو فما فيلم اخر، معناها يحضروا في حاجة اخرى، خاطر impossible تحكي حياته الكل في فيلم بركة معناها طوله ساعتين. عام 88 ما عمرها 6 سنين، انا même pas كنت فكرة، même pas موجودة في ال destiny نتاع الحياه. اعطيني احسن هي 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 هي، لازمك تتحرك معاها مش هي هي هي، voilà.